سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين ديجا ديزيرت. ان شاء الله تكونوا كامل غايه وتكونوا كاع ملاح وتكونوا مهم اون بون سونتي. اليوم دخلت روطه من الخدمه و فريمون جافي با لو طون باش ندير عشاء كي برون دو طون. درت عشاء فاسيل باسكو ما كاش عندي ديجا صوالح بزاف وما كاش عندي الوقت. ودرت بديت بالديسير، بغيت نوريكم بالديسير. الديسير غادي ندير هذا يلي فاسيل، يبرون با دو طون، يبرون با بوكو طون وما يطيبش وما فيش بزاف صوالح. نحتاجو غير 4 تاع فلون كراميل، وحده اون بانان، وهذه لا بودر شانتيي، ان فير تاع لا بودر شانتيي. وهذا ما كان لي فيه انايا. هذه لا غوسيت ماشي من عندي، ولا هذه لا غوسيت عندها واحد الوقت كنت كيما هكا ندخل فاروطه من الدار، بليتو من الخدمه وندخل للدار ماغري سا نبغي ندير ان ديسير. وليت نعيا من ندير ديسير هكا نبريباري نوجده، سا برون دو طون وانا نكون عيانه ولا نكون عندي صوالح في الدار. الوغ هذا شفته في اليوتيوب بزاف يدور وعجبني وسيته با مال دو فوا، واشاك فوا نديره يعجبه راجلي في الدار يعجبهم. صديق من كنت نديره نديه لدارنا ايتو. صديق بغيت نبارطاجي معكم هاد لا غوسيت، وهذا ما كان لي فيه. دوك نوريكم كومون بريبار، باسكو هذا غادي هذا نخلطوه لي 4 فلون، نخلطوهم مع نطلعوهم بليتو نطلعوهم بالبودر شانتيي. وهذا ما كاين سي اون غوسيت كي فاسيل. انا توجور من ندخل للكوزينه نبدا بالديسير، عاداك نبدا بالعشاء. صديق توجور واخا هو عليا الاول وعاداك نبدا العشاء. هذا ما كاين لي فيه. هيا نبدو الاول بيان سور لي فلون هما الوالا نبدو بهم. هي مليح واحد يكون عنده هكا الصوالح في الدار، يدير زعما ديسير هكا بيان كلشي. مي دي فوا اون با لي سوا ما تكونش عندك الصوالح يكملوا لك في الدار، سوا تو سامبلومون تكوني كيما انا تكوني داخله عندك بزاف صوالح درتيهم ولا تكوني عيانه. مي كومون ما تبغيش في الدار تخليهم بلا ديسير كيما انا نديرهم اشاك فوا ديسير. هذا سي لي فاسيل. غادي ندير هذوك هوالا ونزيد معاه نكبه كاع البودر شانتيي، ونبدا نخلط بيان سور بالباتور. نقص لا فيتاس ندخلو في الكونجيلاتور باش يبرد غايه. ديجا لي فلون يكونوا باردين ما يكونوش كاملين. ça prend pas beaucoup de temps و il est présentable. même يكون عندك كبير ça prend pas beaucoup de temps les filles وما يحشمش. هذا تقديه مليح فوالا. و la quantité elle est bien, la quantité تاع 4 personnes. mais انا غادي نكثر j'essaie de mettre beaucoup parce que on n'est pas 4 personnes. غادي ندير على 3 verres 3 coupes تاع ديسير. ما نبغيش انا الديسير يقعد لي لوندومان باسكو بعد ما يعجبنيش. الوغ غادي نسي نكثر في لي كوب باش يدير لي 3 او لو دو 4. مي هو تقدر ديري في 4 كوب. دروك شنو غادي ندير؟ غادي نبدا نوجد، نبدا نديره في لي كوب. هما لا بانان نبدا نقطع
صدق ندير كوش تاع بانان وكوش تاع هذا الفلون، وابخي ندخله يزيد يبرد في الفريكو. هيا شوفوا كي يجي لي فيه، يجي ثقيل، سورتو ملي تاكليه بارد يلي بون. نبدو نقطعو الاول، نديرو دي غونتير. هكا ابخي من الفوق ديري شي تبغي، ملي عندك ديري، تبغي كاع ما ديريش ما ديريش كوم تو فو. دروك ندير اون اوتر كوش، بروميير كوش بلوتو تاع الفلون هذا. شوفوا لكم كي يجي توجور متقسم عليهم كاع باش تعرفي اش بقالك. ها هو كاع لا بروميير كوش، شوفوا لا بروميير كوش. دوك نعاود نزيد لي بانان ونعاود نزيد الديسير، تقدر نزيد لا كريم هذه. هذه الريسيت داروها بزاف ديال اليوتيوبرز تاع الطياب، و فريمون هذه فاسي سي فري، و كما نقولوا حنايا هذا بريزونطابل. يعني يكون عندك لي زانفيتي وجاوك وبغيتي ديريها لهم، هذا بيان. انا نهار الاول ملي سيتها درتها تبرد بزاف، صدق نسيتها في الكونجيل، سيتها في رمضان نعقل، ودرتها تبرد بزاف حتى اللي ولات كيما لي كلاص، ولات كوم دي كلاص. ها ولا دوك نزيدو، نعاودو نزيدو هكا. الي فريمون راجلي يبغيها، اشاك فوا نديرها له يولي بنينه. هنا انا نكتر هذه هي دو كوش، درت كوش تاع بانان، كوش تاع الفلون، ابخي كوش تاع بانان، لا ديرنيير فلون. هكا غادي نبريباريه بيان باش يجي كاع هكا هكا. هكذا جات شاب، يجي شباب، يجي بنين مليح بوكو بلوس. ما تعرفش دير ديسير وتبغي كوميم، ما تعرفش دير وتبغي دير ان ديسير لدارها. ومليحه تاني وحده الخدامه تدخل هكا عيانه، لا غالب علينا رانا نخدمو ندخلو مع 5 6 ندخلو فاتيغي، دي فوا ندخلو فريمون ما عندناش ميم با الوقت باش نريحو. هذا مليح سي بون. ها ولا دير لي 3 كوب، وتكون هو يدير 4 كوب، مي انا كثرت درت بيان دير لي 3 كوب. ها هنا انا دابيتوت في رمضان ندير 4 كوب، 2 كوب السهره و 2 فوا 2 كوب نخليهم للسحور، مليح للسحور. هادو هما درك نوريك. ها ولا ونخليه دروك ندخله فريغو ونخليه يبرد، ومن بعد من نبغي نحطه عاد انا من نبغي نحطه عاد نزيد له كاش حاجه هكا، شوكولا كاكاو، المهم اي حاجه. مي دروك ما ندير له والو،
ندخله يبرد عادك بعد من نبغي نحطه نديره. درك السلاطه غادي ندير بصح اللي كانوا عندي في الفريغو. كانت عندي لي كاروت ربيتها درت لها الفينيغريت. بقى لي المايز بغيت نكمله. غادي نزيد لها الطون. بقات لي ثاني حبه البارح فيضت 3 حبات بيتخاف. استعملت 2 وخليت حبه صغيره باردون. ولا طوماط اللي فيه الحس هذا سي نورمال. دفا نخرب صوالح هكا عندي يدي شويه تخرب ثقيله ستادير يدي. وهذا زيتون وهذا مكان والمايونيز ولي زو باش نزوق. توصل هادو هما كاع نوريكم اش غادي ندير. لي في تجي كيما هكا شوفوا نخلكم هكا باش تشوفوا. هادي ما جاتيش بزاف صوالح. كانوا عندي صوحي كانوا عندي في الفريغو. كانت عندي اون كاروت اون غروند كاروت كوميم وحده هكا كبيره. وكان عندي شويه تاع مايز كيما قلتلكم باقي لي. بقى لي واحد طون. كان عندي مايز طون طوماط. ثاني لا طوماط كانت باقت لي حبه صغيره ميم با ما حبه صغيره بزاف. ودات لي وعندك ها البيض بقى لي باسكو انا بغيت نكثر البيض اون فيت كونت ما قدونيش. وها هو بقى لي شويه تاع مايز. وهذه هي الطون ثاني بقى لي شويه. فاصون هادو ما نقيسهمش ثاني نستعملهم. ولي درت لا سالاد تاعي. العشاء غادي ندير اوبرجين وفور غراتان. عند بقات لي هاد الحبه لي في وباش ما نقيسهاش خفت تقعد لي باسكو تقعد كتر تخسر ما تكملش صاي صديق غير قيسيها. هالو غادي نديرها غراتا. علاه نديرها غراتا انا ما نقليهاش كلشي ولا ما نديرش صوص طوماط باسكو انا راجلي ما يبغيش الدنجال. مي نديرها غراتا ياكلها ساباس. جو كونساي كاع اللي عندهم في الدار ما يبغيش ياكل الدنجال مع الفرomاج البيشاميل يقد صديق ياكلها لك. هاد الحبه ديرلي بور 2 بيرسون صدير تكفيني بور 2 بيرسون. راني نقسمها اون دو ونخويها كيما هكا نقسمها ونخويها. ومن بعد هذاك الداخل نقليه ونديرها فارسي بفيونداشي. تجي بنينه ما تديش وقت في الطياب صدير ما تديكش وقت بزاف باش ديري العشاء. وتاني ايكونوميك ما تاكلش بزاف صوالح. غادي نديرها نعمر فيونداشي نوجد كلشي. وابخي من نبغي نحط العشاء ندخلها غير يتحمر في الفور باسكو كلشي طايب. فيونداشي طايبه الدجاج طايب بيشاميل طايبه. سيدي غادي ندخلها هايله غادي ندخلها تحمر افون ما نحط العشاء باش تتكل حاميه باسكو لي غراتان دو بريفيرونس ما يتكلوش باردين دو بريفيرونس يتكلوا حامين. هذا ما كان لي فيه. بغيت نقول لكم ثاني اللي ما يبغيش لوبيرجين سيدي ما يبغيهاش تقدر تفوريها ثاني وديريها جور سالاد وتكثريها الفينيغريت تجي ثاني بنينه ما يبقاش فيها لو غوت تاع لوبيرجين. هيا لي في بنتي ماما تقلقت اليوم. العشاء مشي روطار وتقلقت. المهم فات 8 ونص تعشى فايته 8 ونص وتقلقت. المهم هذه هي اللي في غادي نزيد فوقها فرomاج غابي وندخلها في الفور تحمر طول يذوب هذاك الفرomاج وتحمر. اي وهذا ما كان لي في هني فيها ولا ملي درت فرomاج غابي. هذا فرomاج تاع بيتزا هذوك اللي نباعو 5000 ولا 70 7000. المهم غادي ندخل درك الفور ونحط العشاء. هذا هو العشاء اللي فيه كيما قلت لكم لي فاسيل ايكونوميك. وهذا هو الديسير. زدت من حطيت له لي بانان من فوق وزي سوبودري دو كاكاو. واللو بلا تاع الكراتان سي بون راه حامي خليته في الفوق حتى حطيته وجبدته. ولا سالاد كيما قلت لكم. جيسبر كون عجبتكم لا فيديو. و بور لي في لا بروميير فوا تجي لا شين تاعي وعجبتها لا شين تاعي الا بغيتي bien sûr avant de sortir abonnez à ma chaîne ou cliquez à la cloche pour avoir notification هكا باش ما تراتي aucune فيديو. وثاني si tu veux me suivre de près راه عندي كونت انستغرام نحطها لكم في لا بار دانفو هكا باش تشوفي كل يوم شنو نطيب. باي باي على بروشين.